وسهلا فيكم بفيديو جديد. أنا ربا، والفيديو تبع اليوم هو الفيديو رقم 4 من سلسلة التطريز الفلسطيني، واللي هو الجزء الثاني اللي بنحكي فيه عن الباترن. فيديو اليوم رح نحكي فيه كيف احنا نصمم الباترن. فخلونا نبلش. أول شي رح أحكي لكم عنه هو البرامج أو السوفتويرز. ممكن تستخدموا برامج كثير لتعملوا التصاميم، سواء انتوا تعملوها او تجيبوا صور جاهزة ويحول لكم اياها لباترونات. وفي كتير برامج على الويندوز وفي برامج للماك، والاختلافات بهاي البرامج بتكون بالخصائص او الفيتشرز تبعتهم. يعني في برامج بتوفر لكم اشياء مثلا غرز اكثر او الوان حرير اكثر او انواع حرير مختلفة، او بسمح لكم تعملوا تصاميم اكبر او اصغر، بحددكم. يعني بتختلف من هاي النواحي. كمان احيانا من نفس البرنامج بيكون في نسخة تكون للناس الهواة، وفي نسخة بتكون بروفيشنال للناس اللي يعني بيشتغلوا بمجال التصاميم وهاي الاشياء. وكمان في اختلافات بينهم بالاسعار، ما بين رخيص لغالي كتير. فرح تشوفوا على الشاشة قدامكم اسماء لبعض هاي البرامج. رح اترك لكم اللينكس لكل هاي البرامج بالديسكريبشن بوكس تحت، فممكن تفوتوا على المواقع تبعتهم وتشوفوا شو اللي انتو بيناسبكم، ويعني تتعرفوا على الخصائص اللي فيها واذا انتو رح تحبوها ولا لا. كمان تقريبا معظم هدول البرامج ممكن تنزلوا فري ترايل، يعني نسخة تجربوها لكم من يوم. فممكن تعملوا هيك وتنزلوا وتشوفوا يعني البرنامج وتجربوا تشتغلوا عليه وتشوفوا إذا هو سهل ومناسب لكم ولا لا. فهذا بالنسبة للبرامج. هلا أنا رح أختار واحد من هدول البرامج، نزلت له فري ترايل برضه، ورح أجربه معاكم بس لحتى تاخدوا فكرة إنه شو ممكن تعملوا بهيك برامج. فهذا البرنامج اللي أنا نزلته زي ما أنتم شايفين. بهذا البرنامج ممكن أروح أعمل أنا نيو فايل، وطبعا بدي أحدد له الكاونت، وممكن تغيروا بالكاونت زي ما بدكم، الكاونت تبع القماش. وبعدين بتحددوا له الطول والعرض تبع القماشة تبعتكم. كمان ممكن تحددوا لون القماشة اللي انتو بدكم تخيطوا عليها، وشو الألوان الحرير اللي انتو بدكم تستخدموها، سواء دي ام سي او نوع تاني. وبعدين بتعملوا اوكي. وبعدين زي ما انتو شايفين في عندكم الغرز تبعت التطريز. بتختاروا الغرزة اللي انتو بدكم ترسموا فيها، او يعني اللي بدكم تعملوا الباترن فيها، سواء غرزة اكس او غيرها. وبعدين بتختاروا اللون من الجنب اللي بدكم يعني تكون فيه هاي الغرزة، وبتبلشوا على طول ترسموا على هاي الورقة اللي هي زي ورقة مربعات كأنها. بلشوا ترسموا عليها الرسمة اللي بدكم إياها، سواء رسمة أو كتابة أو غيرها. آه كمان ممكن مش بس انتوا ترسموا، ممكن انتوا تجيبوا رسمة جاهزة تروحوا تعملوا لها import لرسمة لصورة، ممكن صورة شخصية إلكم. وبرضه نفس الشي بتحددوا له الكاونت وطول وعرض القماش ولونه والالوان اللي بدكم تستخدموها. وكمان لما تحددوا الالوان مرات بيسألكم اه تحددوا له كمان رقم، وهذا الرقم باختصار هو قديش عدد الالوان اللي بده يعني بدكم تستخدموها. يعني بدكم هاي الرسمة تنعمل ب10 ألوان ولا 20 لون، ولا مثلا 50 لون ولا أكتر، ولا بدكم تتركوها مفتوحة للبرنامج يحدد لكم. لأنه بتعرفوا لما يحولها من صورة عادية لباترن، هاي الصورة بيكون فيها درجات ألوان مختلفة. فأحيانا ممكن يصفي عندك 200 لون حرير مختلف. فهل انتي بدك هذا الاشي، ولا بدك مثلا تحدديه اكتر وتحكي له يعني حاول تعمل لي هاي الرسمة بحوالي مثلا 40 لون او 20 لون عشان انا اقدر اجيبهم اخيط فيهم. فبرجع لإلك انتي شو بدك تحددي، وبعدين بتعملي اوكي. الرسمة بتصير صارت زي باترن. وبعدين طبعا ممكن انت تضيفي عليها اشياء وتعملي اضافات، سواء انت ترسميها بايدك او ممكن تستغلي اشياء من البرنامج. يعني البرنامج دائما بيكونوا حاطين اشكال شوية، يعني شوية مش كتير، بيكونوا حاطين اكم من شكل ممكن يعني تستخدميهم انت مباشرة. فممكن برضو تستخدمي هدول. وبعد هيك بتقدري تعملي له سيف او برنت، وبكون هو اعطاكي الرسمة مع
الكي تبعها اللي هو فيه الشرح عن شو القماش وشو الكاونت وشو الألوان اللي لازم تستخدميها. وطبعا ممكن تسيفيها إما كصورة أو PDF، برجع حسب كيف كل برنامج يعني في خصائص يعني سيف مختلفة. فهذه ونفس الشي بالنسبة للبرامج التانية، يعني رح يكون في اختلافات بسيطة. طبعا إذا ما بدك تستخدمي هدول البرامج أو ما بدك تشتريهم، ممكن تستخدمي برنامج مثل الفوتوشوب. وطبعا بالفوتوشوب بدك تروحي تعملي على ال preferences، تحددي slices و grids، وتحددي له انه انت بدك يعمل لك خط كل بكسل، وبتروحي ويعمل لك subdivision كل مثلا 5 أو 10 lines، وبعدين بتعملي له اوكي، وبعدين بتروحي على view وبتعملي show grid، وبعدين بتعملي create للفايل وبتحكي له للفايل تبعك أكم من بكسل بدك إياه يكون بالطول وبالعرض. وزي ما انتوا شايفين بيكون عمل لي صفحة. بكبر هاي الصفحة شوي لحتى أقدر أشتغل فيها، وبعدين ببلش بختار البن تول، والبن تول هاي بحدد انها تكون 1 بكسل عم برسم. وبعدين بختار اللون اللي انا بدي اياه وببلش ارسم عادي. بس المشكلة بالفوتوشوب انه ما رح يعطيكي شو الالوان بمثلا حرير DMC او بحرير غير ماركة او هيك شي، يعني راح يعمل لك اياها بالوان بس ما راح يحدد لك شو هاي الالوان بالضبط. برجع لإلك شو انتي راح تختاري هاي الالوان تكون. فهذا بالنسبة للفوتوشوب. كمان اذا ما بدك تستخدمي اي برامج على الكمبيوتر وبدك تجربي في اشياء على الانترنت، يعني ويب سايت، ممكن انتي تعطيهم صورة، وهاي الصورة هم يحولوا لك اياها لباتر. ورح افرجيكم 3 ويب سايت انا كلهم تقريبا بيشتغلوا بنفس الطريقة. بتحملي انتي الصورة اللي بدك تحوليها لباترن، وبعدين بتحددي الكام تبع القماش والطول والعرض للصفحة وبتعملي والحرير وبتعملي اوكي، وهو بيجيب لك الباتر. ف برضو رح اترك لكم اللينكس الهم بالديسكريبشن بوكس تحت. اوكي. وطبعا دائما اذا ما بدكم تستخدموا اي برامج او اي ويب سايت، دائما ممكن تعملوا كل اشي بايدكم. فممكن انكم ترسموا باترن اول شي على ورق زي هيك مربعات، وهذا الورق متوفر بالسوق ممكن تشتروه بسهولة، او ممكن اذا بدكم تطبعوا من الانترنت اشياء زي هيك. كمان ممكن ترسموا عليه باستخدام أقلام رصاص أو أقلام خشب، برجع لإلكم. وممكن تبلشوا ترسموا مربع مربع وتعبوهم إذا كان غرزة إكس. وما تخافوا إنكم إذا لونتوهم يعني ما رح تعرفوا تعدوا، لا، لأنه رح يضل مبين من عندكم من الجوانب المربعات، فرح تقدروا تعدوا بسهولة. فهي أنا هيك عملت رسمة قلب على السريع، أو ممكن تيجوا ترسموا عادي الشكل اللي انتو بدكم اياه، مثلا هاي وردة. وبعدين بعد ما ترسموها بالتخطيط هيك بتصيروا تعبوا الاشياء اللي بتيجي غرزة اكس، وممكن تستخدموا غرز ثانية زي غرزة نص اكس او اشياء زي هيك. فهاي كمان ممكن تعملوا بهاي الطريقة. كمان ممكن إذا يعني
انتوا ما بدكم ترسموا بايدكم او بتحسوا حالكم مش كتير بالرسم، ممكن تطبعوا اشياء من الانترنت على ورقة وتفرغوها، وبعدين تجيبوا بمشرط وتجيبوها وتحطوها فوق هاي الورقة المربعات وتحددوا على الداير. وبيعتمد على شو الرسمة كمان هون، يعني إذا هي رسمة زخرفة بسيطة أو مثلا كتابة هذا الحكي بزبط بسهولة، بس إذا رسمة معقدة وفيها شخصية وعيون وأشياء زي هيك بصير أصعب إنكم تستخدموا هيك. فهذا بالنسبة لأنه أنتوا ترسموا على ورق مربعات زي هيك، أو ممكن ترسموا على القماشة مباشرة، بس بهاي الحالة بدكم تستخدموا أقلام خاصة للرسم على القماش، وهاي الأقلام بتكون بالعادة بتروح يعني مع الغسيل، بيروح التأثير تبعها مع الغسيل، فبتيجوا على القماشة وبتستخدموا هاي الأقلام. رح أترك لكم اللينكس لإلها بالديسكريبشن بوكس تحت، وبترسموا الرسمة اللي انتو بدكم إياها على القماشة مباشرة، وبتبلشوا تخيطوا بضمن الحدود اللي طلعت معاكم. زي ما انتو شايفين هاي قلب وردة وبس وبتبلشوا تخيطوا. بس طبعا كمان مرة هون المشكلة بهاي الطريقة انه يعني ما فيها تحديد بالضبط للألوان اللي الديمسيل او غيرها اللي بدكم تستخدموها، فبصير رح يرجع لكم شو الألوان اللي انتو رح تختاروها. هذه الطرق اللي انتو ممكن تعملوا فيها باترونات. فهذه إذا حبيتوا هذا الفيديو يا ريت تعملوا لايك وتشاركوه مع أصحابكم، وإذا عندكم أي سؤال أو أي تعليق اتركولي بالتعليقات تحت. وآخر شي ما تنسوا تعملوا سبسكرايب لحتى تشوفوا فيديوز أكثر. بشوفكم الفيديو الجاي إن شاء الله. باي باي.